السلام عليكم. في هذا الفيديو راح نشرح لكم كيفاش تشحنوا جواهر فري فاير، تشروا les comptes تاع نتفليكس، شاهد VIP، نتروهات، حتى يوتيوب بريميوم، حتى تقدروا تشروا سبوتيفاي، وكاع هذا يعني البطاقة الذهبية تاعك. اذا ما عندكش بطاقة ذهبية تقدر تستعمل مش عارف تاع باباك، خوك، ما على باليش. المهم تقدر تشري بالدينار الجزائري، يعني راح تسهل عليك بزاف صوالح. يعني بدل من انك تشري les cartes جوجل بلاي باسعار مرتفعة بزاف، يعني اسعار خيالية، يعني تاع les cartes جوجل بلاي في هذا الوقت اللي تشريهم من الحوانيت ولا تشريهم من المواقع ولا كاش حاجة، هذا يسهل عليك كل شيء. المهم هذا الموقع عنده تقريبا 3 سنين ونص، انا شريت من عنده شحال من مرة، يعني الموقع حاجة كبيرة. تقدر مثلا يعني كان قائمة رئيسية، فري فاير، ديسكورد، نتفليكس. راح نديرو مثلا مثال، هل تريد شحن جواهر فري فاير؟ نتركوا عليها. شوفوا يعطينا العروض تاع فري فاير، تقدر تشتري 110 جوهرة ب20,000 برك، يعني 20,000، يعني كل 110 جوهرة تشتري بها. المهم يعني راح تكلفك بزاف اذا تشريها بكارت جوجل بلاي ولا فيزا ولا كاش حاجة. بالدينار الجزائري راح تجيك رخيصة بزاف، تقدر تشتري حتى 2398 جوهرة، 360 جوهرة. المهم طريقة تاع الشراء راهي سهلة بزاف. يعني مثلا انت راك حاب تشري مثلا سبوتيفاي بريميوم شهر هذا، ولا يعني مثلا واش راك حاب تشري مثلا سبوتيفاي بريميوم. بغيت نقول لكم بلي هذا الموقع يعني كل اسبوع، كل شهر يديروا تجديد للمنتجات، يعني كل مرة تلقاو منتجات جدد معاكم في السوق. هنا تلقاو هنا اكثر المنتجات شراء، وهنا منتجات من اجلك، يعطيك منتجات على حسابك. دير طلب الشراء، كي يدير لك هنا يديك لهذه الصفحة اتمام الطلب. واش دير هنا؟ يعطيك هذا ال numéro تاع واتساب، وهنايا يعني باش تصورها تاع الواتساب عندك زوج طرق، اما تصور هذه ولا ال numéro هذا، تتواصل مع هذا البائع، والبائع راح يعني تقول له واش راك حاب انت، مثلا واش طلبت سبوتيفاي بريميوم، قول له انا حاب نشري سبوتيفاي بريميوم، راح تتفاهم معاه، يبعث لك ال numéro تاع CCP، تبعث له ويبعث لك، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذه اسهل طريقة باش تشري يعني صوالح من الانترنت باسهل طريقة. هذو المنتجات قادر حتى ما تلقاهمش في مواقع كبار كيما واد كنيس ولا فيسبوك ولا اي حاجة، تلقاهم غير هنا. يعني اذا انت اكبر مثلا تشري 1000 في بوكس، هاي 1000 في بوكس فورتنايت، دير طلب الشراء، يديك لهنا طلب الشراء، سهلة مهلة. انا راني شريت شحال من مرة، الموقع راهو مضمون، كاش حاجة تسحقوها هنايا كاين للتواصل، حط الايميل تاعك هنا، و يعني كش منتج جدد يخرجوا في الموقع تقدر هنايا، و حية مليحة. مثلا نحوسو على مثلا ديسكورد، هنا تقدر تشري نيترو تاع 3 شهور، نيترو تاع شهر، يعني نيترو تاع شهر برك ب5000، نيترو تاع 3 شهور ب50,000، يعني حاجة مليحة، أسعار رخيصة مقارنة مع يعني أصلا ما تلقاش متجر يوفر لك هاد الصوالح، يعني حاجة مليحة بزاف. تقدر هنايا دير التعليق تاعك باش يعني مثلا عندك حاجة بخصوص المنتج، أي سؤال يردوا عليك إن شاء الله. المهم ان شاء الله عجبكم هذا الموقع. هذا الموقع تقريبا فريد نوعه في الجزائر، هو تقريبا هو الوحيد اللي يقدر في الجزائر يوفر لك كاع هاد الصوالح في بلاصة واحدة وتشريهم بطريقة فورية. برك يكون عندك بطاقة ذهبية وهذا compte CCP، تحول في بريدي موب، حاجة سهلة بزاف. تقدر انت تحولها تجارة، تبيع وتشري، حاجة شابة بزاف، تقدر يعني والله حاجة مليحة. المهم كان معاكم رياض، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.